اسمع الدراري شنو كيقول، فهمونا الدراري. موضوع الهوية المغربية، حنا في المغرب اليوم تبارك الله باقيين ما عارفينش كرنا شكون، واش حنا عرب، واش حنا امازيغ، واش حنا برتقيز، واش حنا اوروبيين، واش حنا رومانيين، واش حنا يهود، واش حنا اشنو. باقيين حنا ما عارفينش راسنا من رجلينا. نعطيك واحد المثال. امريكا في القرن 17 كانت عبارة على مستعمرات بريطانية. اليوم امريكا في القرن 21 عبارة على دولة متحررة مستقلة ذات سيادة. واش هما كيعتبروا راسهم اليوم بريطانيين؟ لا، ولو انهم ناطقين باللغة الانجليزية. اليوم احنا المغاربة في شمال افريقيا، في الغرب الاقصى للعالم القديم، كان مازال كنعتبروا راسنا اليوم حنا دولة عربية، وهي للأسف. وانا ما كنعتبرش راسي زعما امازيغي ولا بالعكس. انا عندي بجوج بحال حتى واحد فيهم ما كيحمر الوجه، لا العرب ولا الامازيغ. فهمتي؟ حنا ناطقين باللغة العربية، مسلمين ولكن واش عرب؟ بالعمى حنا ماشي عرب. والقومية العربية هي المشكل والأزمة، وهي من بين العراقيل ومن بين نقاط الضعف اللي عندنا هنا في المغرب. وما غاديش نتقدموا ولا نتحروا، ومازال عندنا القومية العربية متجذرة عندنا في هذه البلاد السعيدة. خاصنا نحيدوا القومية العربية، نخرجوا من جميع الدول العربية، نخرجوا من أي حاجة عندها علاقة بالقومية العربية، من غير الإسلام واللغة والملكية باعتبارهم من أهل البيت. هادشي اللي كاين.